وحلت في حلة فنائك، عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وما بقي الليل والنهار، ولا جعل الله خير العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. السلام عليك يا ابا عبد الله. نلتقي ها هنا وبهذا الموكب المقدس، موكب عشيرة ال دخل، وهم من خدام وثوار ابي عبد الله الحسين، وهم خدمة الحسين، يقدمون اشهى واطيب المأكولات لزوار ابي عبد الله الحسين، وهم يقومون بالخدمه ليلا ونهارا. ها هم خدامك سيدي، ها هم ثوارك سيدي، يقومون بخدمه زوار وزوار اهل البيت عليهم السلام. وهذا الرجل الكبير هو خادم واسس هذا الموكب. هذا هو مشعل ال دخل، مؤسس الموكب، تاسس هذا الموكب في عام 2010 وهو الان.